ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي الطلبة نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في اول اكزرسيس في تي دي. ليكزرسيس راه محطوط في لاباج في تحيكون، غتلقاو الرابط ديالها في الوصف. دونك حاولوا تحطوا قدامكم ليكزرسيس باش تتبعوا معايا. دونك غادي نمشيو نشوفوا هاد ليكزرسيس هذا كالكالكيلي لي زانتيغرال سويفون. يعني هنا نشوفوا لي فالور ديال هاد لي زانتيغرال. اول انتيغرال عندنا كيف كتشوفوا من 0 بليس لانفيني دي دو اكس ديفيزي 1 بليس ليكسبونسيال دو اكس عامل ل 1 بليس ليكسبونسيال موان اكس. ملي كتشوفوا لي زانتيغرال على هذا الشكل هذا، اول حاجه تخي بهم كتحدوا البروبليم فين كاين. دونك هنا البروبليم اللي عوضنا من 0 عطانا هنا 2 ما كاينش بروبليم في 0 ولكن البروبليم كاين فين بليس لانفيني. اذا هذا انتيغرال جينيراليزي. عندنا البروبليم فين في البي. دونك هنا اول حاجه خصنا نديرو خصنا نلقاو البريميتيف. علاش؟ حيت باغي انا فالور. ملي كيقول لي كالكيلي يعني بحال كيقول لي جبد لي الفالور ديال هاد لي زانتيغرال. دونك تابعوا معايا هنا غنشدو هاد اف دو اكس. هاد اف دو اكس غادي نحاولوا نشرو هاد الشيء هذا ونشوفوا واش غادي تعطينا باش تسهل علينا بطبيعه الحال التحديد ديال داله اصليه. دونك على بركه الله اون بوز. دونك هذه هي الطريقه سهله اللي تقدر تخدم بها، يعني تحاول تنشر هذا المقام هذا. اون بوز اف دو اكس ايكال 1 ديفيزي 1 بلس ليكسبونسيال دو اكس فاكتور 1 بلس ليكسبونسيال دو اكس. دونك هنا غادي نشرو هادشي هذا. اش غيعطينا 1 بلس ليكسبونسيال موان اكس بلس ليكسبونسيال دو اكس. ليكسبونسيال دو اكس فوا ليكسبونسيال موان اكس سي 1. دونك علاش؟ حيت عندي انا نفس الاساس نجمع السين غيعطيوني 0 0 سي 1. دونك هنا مزيان. شنو عندي هنا؟ ولا عندي ليكسبونسيال دو اكس بلس ليكسبونسيال موان اكس بلس 2. متفقين؟ دونك كيف كتشوفوا هنا هاد ليكسبونسيال موان اكس شحال كتساوي؟ تخي بيان كتساوي لي 1 على ليكسبونسيال دو اكس. متفقين؟ دونك تجيو هنا شنو غادي يولي عندي؟ غنوحد هنا المقامات ونطلع عندي ليكسبونسيال فوق. يولي عندي ليكسبونسيال هنا ليكسبونسيال دو اكس تري بيان بلس 1 بلس دو اكسبونسيال. غتولي ليكسبونسيال اكس ليكسبونسيال دو اكس بلس ليكسبونسيال دو اكس بلس 1. متفقين؟ دونك كيف كتشوفوا هنا هذه متطابقه هامه. هذه راه متطابقه هامه. يعني شنو غيولي عندي؟ دونك نكمل. غيولي عندي ليكسبونسيال دو اكس ديفيزي ليكسبونسيال دو اكس بلس 1 تو كار. متفقين؟ دونك هذه راه امور ساهله. هادشي بحال ديال الباك تماما. دونك هنا كيف كتشوفوا ليكسبونسيال دو اكس ديفيزي ليكسبونسيال بلس 1 تو كاري. دونك هنا هادي غادي نحاول نرجعها هنايا. صافي ندو كيما شنو يساوي الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اش تخيبير ديال ليكسبونسيال اكس ديفيزي ليكسبونسيال اكس بلس 1 او كاري ديال اكس. متفقين؟ دونك كيف كتشوفوا هنا الا درت لا ديريفي ديال هادشي اللي داخل شحال غيعطيني؟ تخيبير غيعطيني ليكسبونسيال. اذا هنا هاد الانتيغرال هذا وليت تكتب لي بهذا الشكل. الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ليكسبونسيال اكس بلس 1 ديفيزي ليكسبونسيال اكس بلس 1 تو كار ديال اكس. تخي دونك هنا كتبان لي اي بريم على اي كاري. اي بريم على اي كاري. دونك في لي بريميتيف اللي كانت عندنا اي بريم على اي كاري دونك هي تخي هي ناقص 1 على اي. صافي ناقص 1 على اي. هذه هي البريميتيف ديال اي بريم على اي كاري. دونك هنا ببساطه شنو عندي؟ تساوي ليميت اكس تؤول بلس لانفيني ديال اش؟ دونك هنا غيولي لنا انتيغرال ديال اش؟
من 0 حتى لاش حتى إكس علاش ندير ليكسبونسيال دو تي بليس 1 بريم ديفيزي ليكسبونسيال دو تي بليس 1 تو كاري. دونك هنا ندير دونك هنا غير بينا علاش كان انتيغرال جينيراليزي. كيف قلنا عندنا البريميتيف ديال اي بريم على اي كاري هي موان 1 سور اي. دونك هنا شنو اللي عندنا لا ليميت اكس انفير بليس لانفيني ديالاش موان هنا عندي اي بريم شحال تابع هي ليكسبونسيال دو تي بليس 1. دونك هنا غتولي عندي موان 1 ديفيزي بوان ديفيزي ليكسبونسيال دو تي بليس 1 مناش من 0 اكس. الله يعطيكم الصحة. صافي دونك نتمنى تكون واضحة القضية. اللي مفهمش هادشي يرجع للانتيغرال سامبل الامور راه واضحة. دونك هنا غنكالكيلو بشكل عادي ليماج ديال اكس وليماج ديال 0. دونك لا ليميت غادي تبقى حتى الاخير هذا باش كنحسبوها. هنا شنو غتولي؟ غتولي موان 1 سير ليكسبونسيال دو اكس بليس 1 والموان مع الموان غتعطيني بليس تخيل بليس 1 ديفيزي ليكسبونسيال ديال 0 سي 1 بليس 1 سي 2. دونك كيف كتعرفوا لا ليميت اكس انفير بليس لانفيني ديال ليكسبونسيال شحال؟ بليس لانفيني دزنا عليه واحد بليس لانفيني 1 ديفيزي بليس لانفيني سي 0. دونك هذا مشى ل 0 شحال بقى؟ 1 دومي. طيب اي 1 اي 1 اللي هو من 0 بليس لانفيني ديال دي اكس ديفيزي 1 بليس ليكسبونسيال دو اكس فاكتور 1 بليس 1 ليكسبونسيال دو اكس شحال كيساوي هذا؟ تخي بيان كيساوي 1 2. دونك هما قالوا لي بغينا لا فالور ديال هاد الانتيغرال جينيراليزي. دونك انا لقيتها هي 1 2. صافي دونك انا لقيتها هي 1 2. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا القضيه. نتلاقاو من بعد ما نمسحوا الصور. دونك الاخوان غادي نمشيو نشوفوا هاد الانتيغرال هذا التالي. نتمنى تكونوا حاولتوا معاه. عندنا اي دو اكس ديفيزي اكس كاري. دونك هنا عندنا من 1 بليس لانفيني. البروبليم فين كاين في بليس لانفيني مافيش مشكل ياك عوضنا ب 1 الين دو 1 سي 0 و 0 ديفيزي 1 مكاينش مشكل. دونك هنا ديما ملي كتبان ليا الين دو اكس ديفيزي اكس ا بويسونس ان شنو كندير؟ تخيل كندير لانتيغراسيون بار بارتي. دونك على بركة الله اللي مفهمش لانتيغراسيون بار بارتي رجع لانتيغرال سامبل. دونك هنا اون بوز اي دو اكس ايكال ا دونك هنا بار البيس اش غديرو؟ ديرو الين دو اكس تخي بيان لا ديريفي ديال الين سي ان سور اكس باش كنعرفو. دونك هنا في بريم دو اكس سي 1 سور اكس كاري. La primitive ديال 1 sur x carré هي moins 1 sur x. Très bien. صافين. دونك هنا شحال ولي عندي؟ اي 1 ولا اي 2 نو اي 2 علاش حنا دوزنا اي 1 دونك هنا اي 2 شنو غيعطيني؟ تخي بيان غيعطيني اي دو اكس فوا moins 1 sur x. قبل هذا ندير واحد القضيه هنا في الانتيغرال جينيراليزي. واش غندير من 1 بليس لانفيني؟ لا غندير من 1 لاكس. صافي وهنا غتولي عندي مو ان دو في ديفيزي افيك ليميت ديال اكس فين كتقول بليس لانفيني. متفقين ياك؟ موان مع هاد الموان تعطيني بليس الانتيغرال من 1 بليس لانفيني ديالاش 1 سور اكس كاري ديال اكس. متفقين؟ دونك هنا شنو غيولي عندي يا شباب؟ حدو بعدا البريميتيف ديال 1 سور اكس كاري ساهله هي موان 1 سور اكس. دونك غتولي لا ليميت انا نمشيو نديرو البليس لانفيني. متفقين؟ ديما خدمو القضيه ديال الانتيغرال جينيراليزي نتاعي. دونك هنا موان ان دو في سير دي من 1 حتى لاش تخي بيان حتى اكس. هنا عندنا البريميتيف ديال 1 سور اكس كاري هي موان 1 سور اكس. دونك هاد الموان غنخرجوها. صافي دونك هنا شحال ولي عندي؟ من 1 حتى لاش حتى اكس 1 سور
صافي افيك ليميت خليوها هكا باش تفهموني شنو كندير. خليو هاد الموا هنايا باش يبقى باين لكم اكس طونفير بليس لانفيني. دونك غير هاد الموا هادي خرجتها لنا برا مكاينش مشكل ياك متفقين. دونك هنا غنحسبو ليماجين اكس وليماجين ا. دونك هنا ايكال لا ليميت اكس طونفير بليس لانفيني موان ln de x divisé x moins ln de x divisé x moins مع الموان بليس ولكن بعد تعطينا زيرو علاش حيت ln de 1 سي زيرو. دونك هنا تبقى هي بليس لا ليميت x طونفير بليس لانفيني هي اللي فيها البروبليم. هنا غنعوضو ب x ونعوضو ب 1. دونك هنا غتولي عندي موان 1 sur x très bien moins 1 sur x moins مع هاد الموا تعطينا بليس بليس 1 très bien متفقين. دونك هنا امور واضحه 1 sur x كاري راه هي بطبيعة الحال 1 sur x صافي بوزينا بلاص x درنا t. دونك هنا نكالكوليو لا ليميت x طونفير بليس لانفيني هي دو x ديفيزي x سي زيرو اللي باينك سي زيرو. هنا 1 sur x سي زيرو ويبقى عندي 1. I 2 ياك مع كالكولينا اي 1 صافي. دونك عندنا اي 2 من 1 بليس لانفيني من 1 بليس لانفيني ln de x divisé x carré de x égale quoi égale 1 صافي. دونك حنا لقينا هاد الانتيغرال هذا. دونك نمشيو نشوفو الانتيغرال الموالي. الانتيغرال الموالي شنو عندنا؟ عندنا اي 3 عندنا من 0 بي سيغ 2 حاطين نتوما دابا ليكزيرسيس قدامكم باش تكتبو معايا. من 0 بي سيغ 2 كوسينيس 2 x كوسينيس 2 x ديفيزي لا راسين ديال سينوس 2 x دي x. دونك غنشوفو هاد الانتيغرال هذا هو الانتيغرال الثالث. اش عندنا من 0 بي سيغ 2 كوسينيس 2 x ديفيزي لا راسين ديال سينوس 2 x دي 2 x صافي. دونك هنا شنو عندنا؟ نشوف البروبليم فين كاين. تابعوا معايا غنعوضو بزيرو سينوس ديال زيرو سي زيرو البروبليم كاين بزيرو. نشوفو بي سيغ 2 2 فوا بي سيغ 2 سي بي سينوس ديال بي سي زيرو صافي. دونك هنا كاين البروبليم في زيرو في بي سيغ 2. دونك شنو نديرو؟ يعطيك الصحة غولاسيون دو شار واحد القضية غولاسيون دو شار. شنو غادي ندير؟ تابعوا معايا هنا مثلا عندنا عندي بي سيغ 2 بطبيعة الحال غادي خذ اي حاجه منها صافي. خذ اي حاجه اللي يعجبك ما عنديش مشكل. خذ بي سيغ 6 بي سيغ 3 بي سيغ 4 ما كاينش مشكل صافي. دونك هنا في غولاسيون دو شار خذ اللي يعجبك يعني القيمه اللي كاينه هنايا خذ اللي يعجبك. واش بي سيغ 3 واش بي سيغ 6 ما عنديش مشكل متفقين. دونك هنا مثلا ناخذ بي سيغ 4 ناخذ بي سيغ 4. دونك هنا غادي ندير الانتيغرال من هنا من 0 علاش بي سيغ 4 علاش خديت بي سيغ 4 بي سيغ 4 كاين في الانترفال 0 بي سيغ 2 متفقين. كتاخد غير واحد السي كتنتمي لهاد الانترفال هذا ديال اش ديال كوسينيس تري بيان كوسينيس 2 x ديفيزي لا راسين ديال سينيس دي 2 x بليس غنمشيو من بي سيغ 3 بي سيغ 4 تلاش بي سيغ 2 درت شي حاجه ما درت حتى شي حاجه صافي. مشيت من 0 بي سيغ 4 ومن بي سيغ 4 حتى بي سيغ 2. بغيت تمشي حتى من 0 حتى بي سيغ 3 بي سيغ 3 حتى بي سيغ 2 ما كاينش مشكل صافي. حاجه وحده اللي تركز عليها يكون هذاك العدد اللي غتاخذ ينتمي للانترفال 0 بي سيغ 2 صافي. دونك هنا تابعوا معايا شنو اللي عندي هنا تقريبا كوسينيس 2 x ديفيزي لا راسين ديال سينوس 2 x واضح. دونك هنا غادي ندرس هاد الانتيغرال بوحدو وغندرس هاد الانتيغرال بوحدو نشوف لا فالور ديال هذا ولا فالور ديال هذا في الاخير تري بيان غادي نجمعهم صافي. دونك غنبوزي هذا واحد جي 1 وهذا واحد جي 2 شي مشكل يعجبك صافي. دونك هنا
G1 l'intégrale من 0 بي sur 4 ديال cosinus 2x divisé la racine ديال très bien sinus 2x dx صافي. شنو باقي ليا دابا؟ باقي لي نحدد البريميتيف. كلشي غتبان لي البريميتيف صعيبه ولكن هي راه ساهله بزاف. كيبان لك هاد النوع شنو غتفكر؟ très bien غتفكر اي بريم على لا راسين دو اي بريم على لا راسين دو اي. علاش؟ كيبان ليا هنا السينيس صافي. لا ديريفي ديال السينيس شنو هو الكوسينيس صافي. لا ديريفي ديال السينيس هو الكوسينيس. هنا عندي 2 x يعني هنا شحال خاصها 2 صافي خاصها 2. علاش؟ ندير واحد الرابير خفيف هنا بعدا بريميتيف ديال اي بريم سيغ لا راسين دو اي هي 2 راسين دو اي بليس سي بطبيعة الحال هذه هي بريميتيف. هنا لا ديريفي ديال سينيس ا اكس لا ديريفي ديال سينيس ا اكس شحال صافي. لا ديريفي ديال سينيس ا اكس هو ا كوسينيس ا اكس صافي. يعني كنخرجوا هذاك الشيء كنديروا ليه لا ديريفي يعني لا ديريفي ديال ا اكس سي ا فوا كوسينيس ديال ا اكس. دونك هنا شحال خاصني شحال ا تري بيان 2 دونك هنا خاصني 2 وهنا 2 صافي. دونك هنا شنو غيولي عندي؟ غادي نمشيو هنا إيكال 1 دومي انتيغرال من 0 بي سور 4 ديال اش ديال 2 ولا نديروها ديريكت سينيس 2x بريم شبه ليك واخا ديفيزي لا راسين ديال سينيس 2x صافي. ولات اي بريم على لا راسين دو اي هي 2 راسين اي بساطة صافي. دونك شنو ولي عندي؟ 1 دومي هنا عندي 0 و بي سور 2 0 و بي سور 2. دونك هنا اش غيولي عندي؟ غتولي عندي لا ليميت حيت عندي البروبليم انا في 0 صافي. دونك غتولي عندي لا ليميت ديال اش؟ ديال اكس طون فيغ 0 اكس طون فيغ 0 ديال اش تخيل هنا غتولي 2 لا راسين ديال سينيس دو تي اونتا كوبون اونتا اكس و بي سور 4 صافي. دونك هنا نعوضو الشكل هادي 1 سور 2 لا ليميت ما نحسبهاش على الاخير نعوض هنا شنو تولي 2 لا راسين ديال سينيس 2 فوا بي سور 4 هي بي سور 2 خليوها ماشي مشكل صافي باش تبان لكم. هنا موان لا ليميت ديال اش اكس طون فيغ 0 ديال اش ديال 2 هنا نخليو هادي 2 لا راسين تخي بيان ديال اش سينيس 2x واضح صافي. هاد 1 دومي بعتبر ماشي مشكل هادي خليتها درت لا ليميت في البلاصه اللي فيها الفاريابل. دونك هنا واحد القضيه سينيس ديال بي سور 2 سي 1 دونك هنا شغتبقى بقى عندي 1 دومي فوا 2 لي 1 موان غنشوفو لا ليميت صافي. لا ليميت اكس انفير 0 سينيس 2x سي 0 سينيس ديال 0 شحال سي 0 دونك هادي 0 صافي. دونك شحال بقى عندي؟ بقى عندي 1 موان 0 هي 1 دونك جي 1 إيكال 1 جي 1 إيكال 1 صافي. غنمشيو نشوفو جي 2 نمشيو نشوفو جي 2 نحيدو هاد الشي هذا. دونك عندنا جي 2 هو اللي باقي لينا بطبيعة الحال الانتيغرال من بي سور 4 حتى بي سور 2 ديال اش تخي بيان ديال كوسينيس 2x ديفيزي لا راسين ديال سينيس 2x ديال x سي بيان. دونك كيف كتشوفوا هنا بروبليم فين كاين في بي سور 2. دونك هاد الانتيغرال كيولي تكتب ليا على شكل لا ليميت x طون فيغ بي سور 2 الانتيغرال من بي سور 4 حتى لاش حتى x ديال اش. هنا الكوسينيس 2x هنا غتولي عندي 1 دومي سينيس 2 بي بطبيعة الحال بي ديفيزي لا راسين ديال سينيس 2
واحد الملاحظه يعطيكم الصحه. هنا لا دزت ديريكت، هنا لا دزت ديريكت ما درتش هاد المرحله هادي صافي. نتوما في ليكزامان ضروري تبينوا ليهم ديروا هاد المرحله هادي متفقين. دونك هنا نواصل. شنو غادي ندير؟ عندي يو بريم على لا راسين دو اي، هي دو راسين اي بطبيعه الحال. دونك هنا ولا عندي لا ليميت اكس طومبور بي سور دو، عندي هنا ان دومي ريلاتيف غندير لا بريميتيف هي دو راسين اي، دو راسين سويس ديال لو entre opposeur entre pi sur 4 ou x. متفقين. دونك هاد دو غادي نصيفطهم مع دو دابا تبقى هنا. غندير لا ليميت x envers pi sur 2. هنا رومبلاسي تي ب x غتولي لا راسين ديال سويس 2x موان لا راسين ديال سينوس عندي 2 فوا بي سور 4 فوا بي سور 4 هي بي سور 2. دونك هنا لا ليميت بي سور 2 اكس طونفيغ بي سور 2 عندي هنايا بي سور 2 دو غيمشي مع 2 غتبقى سينيس ديال بي. سينيس ديال بي سي 0 لا راسين دو 0 سي 0. هنا عندي سينيس ديال بي سور 2 سي 1 هنا تعطي موان 0. دونك نشوفو تري بيان عندي موان 0. دونك جي 2 كتعطيني موان 0. دونك كيف كنعرفو بلي 3 ما هو الا لا سوم ديال جي 1 و جي 2. دونك اي 0 ايكال جي 1 بلس جي 2. دونك جي 1 ايكال 1 و جي 2 ايكال موان 0. سي 0 صافي. دونك كيف كتشوفو هنا غير باش تعرفوا بلي هنا غادي ديريكت غير كنذكركم. دونك نتوما في ليكزامان ولا بد دوزو من هاد المرحله هادي غير باش تبينوا البروف لي زيتاب بطبيعه الحال باش تاخذوا لي بوان كاملين. دونك ان شاء الله ما يكون غير خير. نتمنى تكونوا استفدتوا بطبيعه الحال من هذا المقطع هذا. ما تنساوش بارطاجيو المقطع مع الاصدقاء ديالكم وتشوفوا ليكزيرسيس الثاني اللي غيكون مهم بزاف بطبيعه الحال، هو خاص بلا ناتير ديال لي زانتيغرال جينيراليزي. حاولوا تخرجوا. دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة.